الو، الله، هاي سماعه مايك هذا. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحه؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا بكم بحلقة جديده. اي جاب هذا ليك هذا. السلام عليكم. شلونك خويا؟ شلونك حبيبي؟ شلون صديق؟ جابك انت شو عنده صبر؟ مو يعني شو احنا انا وياك سوا بنفس البرنامج. ها. اليوم شو عندنا برنامج؟ شو نسوي؟ برنامج سؤال وجواب، تابعونا على قناة يا قناة. يا قناة على اليوتيوب. تو هذه يعني بعدنا متاكدين احنا ما راح نرفعها صدق. المهم اليوم عندنا برنامج سؤال وجواب بمنطقة الزوراء. راح نسال العالم كم سؤال ما يخطر لا على البال ولا على الخاطر، شوية هم نضحككم هم نونسكم. تعالوا خلينا نروح نشوفهم. يلا. عجبتك الكاميرا؟ يلا. طيب المايك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك حبيبي؟ تاج راسي. لسه بخير؟ علي. علي، عاشت الاسامي. فدوى قلبك. شلونك بالرياضة، قوي؟ قوي. زين، شو تشجع، ريال لو برشا؟ لا طبعا ريال. صدق؟ ريال يعني قافل. قافل. زين، راح اسالك سؤال، شفت اللعبة الأخيرة مال العراق؟ شفتها. okay زين، تعرف المدرب شو اسمه؟ مال المنتخب؟ مال اللعبة الأخيرة؟ علي راضي شريف. علي راضي شريف. okay زين، هسه عوفك من المدرب، راح اسالك سؤال على اللعبة، انت شفت اللعبة الأخيرة؟ شفتها. طلعنا من تعادلنا بها 1-1. 1-1. ايه. قل لي ليش المدرب نزل همام طارق وما نزل علي حاتم؟ يعني شنو الخلل اللي صار؟ علي حاتم ليش ما نزلوه نزل همام طارق؟ همام طارق هو يعني اكثر فرص سوى له يعني، واخر دقائق هو يعني هدف يعني محقق. يعني هو اللعبة اقوى. اي بس هذا الشيء يعني يم المدرب. okay، وعلي حاتم هو جاب طبعا 7 اهداف على قناة ميوزك الحنين. هو كابتن. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ شلونك بالرياضة؟ اسئلة رياضة عامة. لا ما حاسألك بالرياضة اسئلة سهلة يعني بسيطة. اسأل بس ما تجاوب ولا سؤال. زين بال 3D شلونك؟ 3D؟ 3D. لا سؤال سياسي حسألك. اسأل يلا. على مجلس النواب. شنو رايك بالجلسة الأخيرة، وخاصة انه مجلس النواب استدعوا عمار ماهر جلسة مجلس النواب وصارت مشادة كلامية هناك؟ ما تابعهم، ما تابع السياسة. لا شو تتابع؟ فن ادب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اهلا وسهلا. باسم بالخير؟ تيم. تيم؟ تيم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. عندي سؤال. تفضل. حيوان اسمه الزمرد، ايش كم ساعة ينام باليوم؟ الخيارات 4، 6، 8. ما سامع فيه يعني صراحة، فما اعرف اجاوبك، ما اقدر اجاوبك، شيء ما اعرفه ما اقدر اجاوبك. زين، عندنا غير سؤال. تفضل. اكلة الياقوت. انت كذا غريبة، ايش عجب؟ مش عجب، هي اكلة عراقية قديمة بتعرف. الياقوت ما سامع فيها. الياقوت؟ قديمة؟ ايه؟ ما اعرف، ما ماكلينها. ها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حبيبي شلونك؟ الله يخليك، اخبارك؟ الحمد لله. شلونك بالطابة، قوي؟ الحمد لله زين يعني. زين، شو تشجع؟ ريال برشلونة؟ والله بايرن ميونخ الالماني. حلو. والله راح اسولف وياك على اللعبة اللي فاتت مال العراق، اخر لعبة لعبناها اللي تعادلنا وطلعنا. اي والله. اي والله. قل لي تعرف المدرب شنو هو؟ اسمه؟ شو اسمه؟ شهد عبد الغني. شهد عبد الغني. حلو. زين برايك المدرب ليش ما نزل لاعب محمد عبد الجبار؟ والله هاي حسب وجهة نظره هو بعد. يعني ليش ما نزله؟ يعني هو اللي سمعناه بموقع الاخبار انه هو خوش لاعب. والله طلعت على الجريدة مال الاخبار، على اخبار السعودية، ماخذيه يعني ينافس يونس محمود كان. صحيح، بس هو حسب وجهه نظر المدرب، هو مدرب بعد بيد القرار كله، احنا ما نقدر نسوي شيء، بس احنا نعطي راينا، هو تبقى يم المدرب بعد. حلو. محمد عبد الجبار. هو مطرب. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون صحتك؟ الحمد لله. شنو رايك بالشركات العالمية كانون نيكون؟ خاصة انه منافسه بيناتهم قوية. والله هي جميع الشركات ماكو واحد احسن من وحده. يعني تصور انه شركة ناجحة كلش؟ اي طبعا. زين، شنو رايك بالمنتجات العراقية؟ قبل كانت كانون المنتجات الالبان، الاسم اخذوه من عندنا لو هم لو احنا اخذنا من عندهم الاسم يعني؟ مو شيء ما يشبه شيء. طبعا احنا قبل منتجات قبل افضل من هسه شيء اكيد. اي يعني قصدك اللبن مال قبل اطيب من الكاميرات هسه، لو يعني دا اقصد على الكاميرات هسه هم اخذوا الاسم من عندنا لو احنا اخذناه من عندهم؟ لا هم اخذوه من عندنا. هم اخذوها من عندنا. ايه. اي، لان احنا اخذنا، احنا بالخمسين. من يومهم. يعني شنو رايك انه نرفع دعوه لمجلس النواب عمود يرفعون القرار الدولي؟ اول شيء هذا الشيء يعني مو مهم. ليش؟ عندنا قضايا اهم من هاي. لا، انتاج وطني هذا، انتاج وطني. نقدر ننتج اكثر. احلى يعني، كاميرات احنا نقدر نسوي، نصنع، تصنيع. الشيء اكيد، بس ماكو اللي يدعم. وماكو المواد الاوليه. اراده. عندنا بس ما حد يستثمر. اراده لايلون، اراده طحين، اراده شغلات. مساء الخير. مساء النور. امه. ام اياد. ام اياد. ام اياد، شلون الاجواء بالزوراء؟ والله زينه، حلوه، الحمد لله، يعني فرق عن قبل هوايه، الحمد لله والشكر. الحمد لله، الاطفال تونسوا؟ لا، الحمد لله، الحمد لله. ان شاء الله. الحمد لله. ام اياد، عندي سؤال لك، بما انه انت بالمنزل وبالمطبخ وتعرفين ابو اياد لازم يتطلب وهاي، مو زين؟ ايه، اكو اكله بغداديه قديمة اسمها الياقوت. هاي الاكلة يعني انطيك خياراتها حتى لا صعب الاجابة عليك. حمود، انت سامع بيها الاكله، اكله الياقوت؟ لا. انت صغير يعني ما مملحق. لا، ما مملحق، لا. زين، ما شايف ماما تسويها بالبيت؟ ما اكلها؟ ما اكلها بس ناسي، ما اكلها بس ناسي. ما اكلها بس ناسيها؟ لا، ما اكلها بس الاسم ما يعرفه يجوز. نعم. يعني ما اكلها بس على الاسم يعني يجوز ما يعرفه. شكرا لك، شكرا حمود حبيبي. لعبه المنتخب العراقي اكيد شفتها. اكيد. تعادلنا وطلعنا. أكيد. صح ولا مو صح؟ سبب خسارتنا يقولون من وراء المدرب، لان ما نزل اللاعب علي حاتم ونزل همام طارق، شنو رايك بهذا الحكي؟ لا، هذا مو صحيح، المشكلة حمادي. حمادي يعني؟ حمادي يبيع شبيس، يلعب فيشه، هواي احسن له. يعني علي حاتم ليش بيه؟ مو خوش لاعب؟ علي حاتم مو مشكله، خوش لاعب، بس حمادي لعب بيهم. اي والله، والعالم كلها تعترض عليه. زين، محمد عبد الجبار ليش ما نزل المدرب باللعبة السابقة؟ محمد عبد الجبار عنده خوش صوت يلعب. عنده اساسيات، مو مشكلة. والله. يعني عنده اساسيات. أيه. بالطبقه. بس حمادي، بس حمادي. بس حمادي شوي. يبيع شبيس ويلعب فيشه. حبيبي، اشكرك. ورده. السلام عليكم. السلام. شلون حبيبي؟ شلون صحتك؟ شلونك؟ شنو رايك بشركه كانون؟ كانون شركة جيده. شركة قديمة يعني. قديمه، اي. زين، هم شركة كانون كانت شركة عراقية مال البان قبل. صحيح. كانون. صحيح. هسه صارت مال شركة كاميرات. صارت كاميرات. زين، شنو رايك، يعني هم اخذوا الاسم من عندنا لو احنا اخذناه من عندهم؟ والله ما عندي فكرة بهذا الشيء، بس اعتقد يعني الاسم العراقي اقدم. اقدم العراقي بالستينات، بالخمسينات. تقريبا يعني اقدم. اي، يعني هم اخذوا الاسم من عندنا. زين، شنو رايك، هي شركة ناجحة لو فاشلة؟ شركة ناجحة حاليا، ناجحة. ناجحة؟ اي، كالبان قبل ناجحة. ألبان. وككاميرات هسه هم ناجحة، كالبان قبل ناجحة. ألبان. وككاميرات هسه هم ناجحة. السلام عليكم. حبيبي، وعليكم السلام. أخوي. الله يسلمك حبيبي. تعرف باسمك؟ احمد. احمد، على راسي احمد. الله يسلمك حبيبي. انت رياضي تابع الطوبه؟ نعم. شفت اللعبة الاخيرة مال العراق؟ هسه اول واحد. انتهت بتعادل وطلعنا. طلعنا. الناس كلها ناشرين على الفيسبوك كاتبين سبب خروج المنتخب العراقي هو المدرب. هو المدرب، صحيح. تغييرات غلط. اي، تغييرات غلط، يقولون هو منزل همام طارق ومنزل محمد عبد الجبار، يعني انت شنو رايك بهاي؟ محمد عبد الجبار مو ممثل. لا، مو ممثل، لاعب. مطرب هذا احمد عبد الجبار. زين، okay، عوفك من محمد عبد الجبار. علي حاتم ليش ما نزل مكان همام طارق؟ وينك علي حاتم؟ علي حاتم. وينك علي حاتم؟ وقف وقف هذا، وينك علي حاتم؟ علي حاتم اللاعب الشاب، مو المطرب. ماكو علي حاتم. انت بالاحتياط هذول احكي لك عليهم، انت ما استاذ، انا متابع التشكيلة كامل. التشكيلة على زين، ليش ما تاكد منها؟ ماكو علي حاتم. عباس عبيد، علي حاتم. عباس عبيد لاعب قديم هذا. اي، هو احكي لك هذا ابنه فنازل هم وياهم. لا، ما تعرف شيء؟ حسام الرسام، سيف نبيل، كاظم الساهر. سالمين، هاي طوبة علي. حبيبي. سالمين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك اخوي؟ الله يسلمك اخوي. حبيبي، تعرف اسمك؟ حسين. حسين، على راس حسين. الله يسلمك حبيبي. عندنا سؤال. تفضل. سؤال يخص الاسلحة. تفضل. okay، انت خبير بالاسلحة؟ تعرف بالاسلحة؟ يعني معلومات. يعني عندك معلومات بسيطة. عندي معلومات. الرمان. الرمان. سابقا يقولون هو اسم مأخوذ من الفاكهة. هذا الكلام يعني صحيح؟ لا. هو يعني والرمان يقولون من تشمرها تنفجر، والرمانه من الرمان الفاكهة من تشمرها تطشر، فنفس الشيء يقولون. لا. يعني مو اسمه رمانه؟ لا، هو مصطلح عسكري، رمان يعني. يعني مو من الفاكهة. لا. لا. زين المسدس. بعض الناس انا اسمعهم اجدادي القدامى يقولون ماخوذ من الموزه لان صاير هيك. يعني لا انا اقول لك مال الموز من القرموط ماخذين. شباب الى هنا راح تنتهي الحلقة مالتنا، ان شاء الله يا رب عجبتكم وتونستوا بيها. اقول لك انت صار لك ساعة تسال الناس محمد عبد الجبار ليش ما نزلوه ليش ما نزلوه، زين انت تعرف الجواب؟ اي ماني بحد هسه مستغرب. زين علي حاتم لعب؟ لا والله ما لعب، بس يمكن يعني يسوي الحظ يطلع لاعب ما طوبة مو مغني. عنده انذار من هناك احتمال ما ينزل اللعبة. يمكن اي والله صحيح، لان هو طلعنا بعد. زين قول لي انت ما عرفت صار على الكانون، ايش طلعت gamer لو كاميرا؟ طلعت لبن. لا والله زين انت ما قلت شنو الزمرد؟ حيوان، نبات، لو زمرد شذره؟ لا حجره. حجره طلعت حجره. حجره ما جال. شباب احنا من هذا المكان راح نوعدكم كل اسبوع حلقة نفتر بين الناس، كل حلقة بمكان نسالهم عن اشياء ما متوقعينها. تعال هيك خلي ماهوني لسه الحركات مالتك، هالمناظر ب 2000 دينار لا تخلينا احكي بيها. شباب هسه راح نودعكم، ان شاء الله عجبتكم الحلقة. مع السلامة. مع السلامة.